Bonjour, on va discuter le cadre de référence de concours commun d'accès aux facultés de médecine, de pharmacie et de médecine dentaire pour l'année d'IEL 2020. مازال غادي نشوفوا الكادر c'est-à-dire les matières اللي داخلين les cours اللي داخلين شنو داخل etc. on va discuter معايا في هذه لا فيديو. هذا الفيديو غتكون هي البارتي الاولى غنهضروا على الفيزيك والبارتي الثانيه يعني فيديو اخر غادي نهضر على البارتي ديال الشيمي شنو هما اللي داخل شنو ما داخلش فين خاصك تركز عليه تركز etc. دونك عندك هنايا لو كونكور d'accès aux facultés ديال الميديسين pharmacie et médecine dentaire comporte 4 composantes. Je ne sais pas les composantes, c'est-à-dire les matières. Testa forma ديال les matières. D'une durée globale de 3 heures. إذا غادي تيستا فاش 3 heures عندك 4 ديال les matières. كل matière غادي يكون فيها des questions ديالها bien sûr. وغادي تكون عندك 3 heures. مزيان. الكومبوزونت A قال لك les profs des sciences de la vie غادي تيستا في sciences de la vie SVT biologie. بالضبط في البيولوجي. عندك الكومبوزون 2 كون فا ديسكوتي في هذه لا فيديو هي لي بروف ديال الفيزيك. اذا on va discuter هذا الكومبوزون 2. وعندك الكومبوزون 3 اي بروف ديال الشيمي هذا في الفيديو 2 بارتي 2. وعندك الكومبوزون 4 لي بروف ديال المات. اذا هذوما لي ماتيغ اللي غادي تيستا فيهم باش تدخل الفاكولتي ديال الميديسين ان شاء الله. دونك عندك chaque composante comporte 20 questions et chaque question comporte une seule réponse juste. يعني في كل ماتيير في الاس في تي فيزيك شيمي et maths كل واحده فيهم غتكون عندك 20 questions وشاك كيسيون غتكomporte une seule réponse juste. c'est-à-dire هنا غادي يعطيوكم كي سي ان غادي يعطيك لا كيسيون et 3 réponses. وحده من لي ريبونس غتكون هي جوست. مزيان بيان سور الا كان شي كالكول ولا شي حاجه خصك ديرو باش تعرف شنو هي لا ريبونس اللي هي جوست. Les questions seront notées selon une pondération allant de 1 à 3. C'est-à-dire غادي يكونوا 3 choix. في كل كيسيون غادي يعطيك 3 choix. ومن لي 3 choix غادي تختار la bonne réponse. قال لك l'utilisation des calculatrices n'est pas permise. L'utilisation des calculatrices n'est pas permise, c'est-à-dire ما عندكش الحق تستعمل الكالكولاتريس. يعني في هذا الكونكور ديال الميديسين ما تستعملش. ما قالكش الكالكولاتريس بروغرامي راه هضر على الكالكولاتريس اون جينيرال. يعني اون جينيرال الكالكولاتريس ما عندكش الحق تستعملها. تقول لي باش غادي نحسب اكسيتيرا باش غادي دير هذه تقول لك اعتمد على دماغك حسب الكالكولاتريس ولا حسب بالورقه حسب صبعانك. المهم الكالكولاتريس ما تستعملهاش. تري بيان. اذا غادي نمشيو دابا نهضروا الكومبوزونت ا كما قلنا هي الاس في تي بيولوجي بيان سور. هنايا ما غاديش نهضروا حنا الاس في تي غادي نمشيو ديريكتومون الفيزيك. Donc, pour la physique, la composante 2, la physique, qui m'a pour la composante, on a 20 questions. Pour la question, on a 3 choix, une seule réponse, les juste. Très bien. Calcule le domaine de l'évaluation des acquis de physique cible deux niveaux de maîtrise importants, l'utilisation des ressources et raisonnement scientifique. Des tests, deux axes très importants, avec l'utilisation des ressources et le raisonnement scientifique. Pour l'utilisation des ressources, il y a des choses على العلاقات, les définitions, شي حاجة باينة, شي حاجة عندك في الكور directement, يعني question غتكون direct. Le raisonnement scientifique, هذه اللي دير la différence ما بينك وما بين صاحبك. La raisonnement scientifique, شي حاجة, شي تروك, شي les astuces, etc. شي حاجة ما بايناش في الكور, les notes اللي كاين في الكور, etc. تكونوا فاش في les raisonnements scientifiques. Bien sûr, il y a le pourcentage de l'utilisation des ressources, ça dépend de le raisonnement scientifique. غادي تيستيك بعدا في الكور وعاد غادي تيستيك واش انت فاهم داك الكور ولا ما فاهمش. غادي يكون فاش في الريزونمون سيونتيفيك. كل حاجه عاطين البورسونتاج ديالها باش تعرف علاش تركز. غادي نكتشفوا هادشي في هذا الفيديو. دونك لو بروميير نيفو a pour l'objectif de vérifier le niveau de maîtrise de l'utilisation des ressources, l'apprentissage essentiel acquis lors des cours et des travaux pratiques. يعني داكشي اللي درتي في الكور وداكشي اللي درتي في الترافو براتيك في لي زيكسبيريونس اللي درتي لي زيكسبيريونس اللي درتي في الكلاس. غادي تيستيك هنايا هاد لي دو الكور و لي ترافو براتيك كاينين فاش في لوتيليزاسيون دي ريسورس. كون او سكوند niveau il permet d'évoluer la maîtrise de raisonnement scientifique. هاد الريزونمون سيونتيفيك هي اللي خايف عليك عليها. خاصك تعرف كيفاش تتعامل معها دي كيسيون اللي شويه صعاب اكسيتيرا. خاصك تاناليزي دير واحد الريزونمون في دماغك باش تعرف لا بون ريبونس. Très bien. من بعد domaine principal et sous-domaine de contenu visé par les profs de concours. Donc هنايا غادي يهضر لك على لي كور اللي داخلين فاش في الكونكور ديال الميديسين ديال 2020.
Donc, le tableau des contenus présente les domaines de contenu objet, de l'évaluation et la liste des objectifs essentiels, savoir et savoir-faire. Et mais c'est le code, etc. relatif à chaque domaine de contenu. Ces savoirs et savoir-faire constituent le seuil minimal à évaluer chez les candidats. إذا هذا هو المينيموم اللي خصك تكون عارف في هذا الطابلو. غادي يحط لك لي تيتر لي كون تيتر اي لي سو تيتر نقولوا ديال لي زانفورماسيون اللي خصك تكون عارفهم اللي غادي يديروا لك ليفوليوسيون عليهم. دونك الدومين برينسيبال عندنا الفيزيك. الطابلو هنايا عطاك حتى البورسونتاج، يعني باش تعرف علاش تركز علاش ما تركزش، شنو تعطيه وقتك بزاف علاش تعطيه وقتك بزاف اكسيتيرا. عندك سو دومين. اذا بالنسبه للدومين الاول عندك لي زوند. اذا اول حاجه خصك تنطها هي لي زوند. لي زوند وحنا عارفين لي زوند فيها 3 كور. عندنا 3 كور في لي زوند. اذا غادي نمشيو بارتي با بارتي الكونتوني. ها شنو خصك تكون ضابط. عندك لي زوند ميكانيك بروغريسيف. الدرس الاول عندك ديفينير اون اونde mécanique et sa célérité, définir une onde transversale et une onde longitudinale, définir une onde progressive. هنايا عندك les définitions خصك تضبطهم. طبعا les définitions راه باينين. Donc, connaître la relation entre l'élongation d'un point de milieu de propagation et l'élongation de la source. YM de t est égal à YS t moins tau. صافي هذه العلاقه اللي تتربط l'élongation ديال واحد البوان ام من الفيديو مع البوان اس ديال السورس. يقدر يكون الانفيرس YS سي لاطاك YS en fonction de YM تكون عندك هنا t plus tau. إذا YM de t égale YS t moins tau. أما YS de t est égal à YM ديال t plus tau. إذا هاد لي دو تكون عارفهم مزيان. قال لك exploiter la relation entre le retard temporel, la distance et la célérité. إذا خصك لا ريلاسيون اللي تربط لو retard temporel. إذا حنا تعرفوا أن الروتار temporel تنمض طو. طو égal à d sur la vitesse. d la distance sur la célérité اللي هي la vitesse v. مزيان. لو retard تيكون par rapport à la source. مثلا عندي واحد بوان ام par rapport à la source ديال sm sur la vitesse ديال l'onde. ou bien تيكون لو روتار بارابور لواحد البوان وحده اخرى في الميليو، مثلا ام ولا ان ولا بي اكسيتيرا، تاخذ لا ديستونس ام ان سور لا فيتيس. اذا لو روتار تمبورال تيكون بارابور على لا سورس او بيان بارابور لبوان وحده اخرى. اذا كان بارابور على لا سورس تدير طو تيغال اس ام سور في. اذا كان بارابور لواحد البوان ان مثلا سور الميليو تاخذ ام ان سور لا فيتيس في. تري سامبل. خاصك تعرف l'exploitation ديالها، يعني الكالكول اكسيتيرا منين تجيب لا ديستونس اكسيتيرا. Exploiter les documents expérimentaux et les données pour déterminer une distance, un retard temporel et une célérité. هنا يقدر يعطيك واحد الدوكيمون ولا لي دوني في التكست اكسيتيرا، خاصك تعرف كيفاش تحدد الديستونس. الا عطاك دوكيمون لا ديستونس تكون مثلا بحال مثلا تعطيك واحد السورس وتعطيك دو ميكروفون تكون بيناتهم اون ديستونس، خاصك تعرف تحدد داك لا ديستونس من الدوكيمون. ان روتار تمبوريل مثلا تعطيك واحد لوسيوسكوب دو سينيو، خاصك تعرف تحدد لو روتار تمبوريل منه، تشوف شحال كاين من ديفيزيون من الديبار حتى للديبار وضرب فيها في لا سونتيمتر هوريزونتال، هكا تنحسبوا نورمالمون لو روتار تمبوريل. وكاينه السيليريتي حنا تنعرفوا السيليريتي هي لا ديستونس سور دلتا تي، ودلتا تي هو الفرق لا ديفيرونس ديال لو طون اللي غادي يكون تيمثلنا لو روتار تمبوريل. دونك لا سيليريتي غتكون تساوي لا ديستونس اللي حددتيها من الدوكيمون على طو اللي حددتيه من من l'oscilloscope. هنا تيقول لك proposer le schéma d'un montage expérimental permettant la mesure de retard temporel ou de déterminer la célérité lors de la propagation d'une onde. اذا نقدر يطلب منك واحد الشيما ولا يحط لك بليزيور شيما، يقول لك شنو هي الشيما من هاد لي 3 شيما، شنو هي الشيما اللي تتخلينا نديتيرمينيو لا سيليريتي. مثلا لا سيليريتي، مثلا بغينا لا سيليريتي ديال لو سون، شنو هي الشيما اللي غادي تخلينا باش نديتيرمينيو لا سيليريتي ديال لو سون. بحال هكا مثلا تعطيك واحد السورس، تعطيك واحد الميكروفون، تعطيك لوسوسكوب. اذا من السورس الميكروفون كاينه اون ديستونس، لوسوسكوب غيخرج لك دلتا تي، غادي دير لا ديستونس سور دلتا تي وتحسب لا سيليريتي ديال لو سون. هذوك لي شيما اللي درتو في لي طرافو براتيك نورمالمون يقدر يسولك على شي وحده فيهم. يعطيك مثلا 3 شيما، يقول لك شنو هي الشيما اللي غادي تخلينا بور ديتيرميني لا سيليريتي. بحال هكا لي كيسيون. مزيان. اذا هذا الدرس الاول ديال لي زون ميكانيك بروغريسيف، ها المسائل اللي خاصك تكون ضابطه.
Bien sûr, هنايا نمشيو deuxième cours, هنايا les ondes mécaniques progressives périodiques. شنو خاصك تكون عارف هنايا؟ قال reconnaître une onde progressive périodique et sa célérité. مزيان، خاصك تعرف شنو هي l'onde progressive périodique وكيفاش تحسب لا سيليريتي ديالها ولا سا بيريود ديالها. حنا تعرفوا لا سيليريتي تساوي لامدا هي لا لونغور دوند سور البيريود او بيان لامدا فوا الفريكونس. مزيان، ومن تما تقدر تخرج الفريكونس، تقدر تخرج البيريود اكسيتيرا. قال لك ديفينير اون اونde بروغريسيف سينوسويدال ديفينيسيون. اذا عطيت البون دي ديفينيسيون لا بيريود ديفينيسيون ديال لا بيريود اي ديفينيسيون ديال الفريكونس ترجع لكم لا ديفينيسيون مكتوبين اي لا لونغور دوند اوسي خاصك تعرف لا ديفينيسيون ديالها. قال كونيتر اي اكسبلواتي لا ريلاسيون ديال لامدا اي ايكال في فوا تي. اذا لامدا اذا لا فيتيس ou bien لا سيليريتي هي لامدا سور تي، عندك لامدا هي في سور تي. يقدر يعطيك 3 ريلاسيون مثلا لامدا في سور تي ou bien لامدا في فوا الفريكونس ou لامدا في فوا تي. تقول لك شنو هي لي جوست. lambda est égal à V sur T, ou la vitesse est égale à lambda sur T, etc. Ou la lambda fois la fréquence et la vitesse. C'est des relations que tu as تستخدمهم. ولا عطاك شي تكست ولا شي حاجه خاصك تعرف لي دوني شنو ما بالضبط شنو هي لامدا شنو هي تي اكس. قال connaître la condition d'obtention de phénomène de diffraction dimension de l'ouverture inférieure ou égale à la longueur d'onde. ها هو حط لك الكونديسيون هنا. اذا الكونديسيون باش نحصلوا على ايش؟ على الفينومين دو ديفراكسيون. Il a une dimension de l'ouverture inférieure ou égale à la longueur d'onde. مزيان، قال connaître les caractéristiques du onde diffractée. حنا تعرفوا ملي توقع الديفراكسيون تكون عندي لوند انسيدونت وتكون عندي لوند ديفراكتي تكون عندهم ميم فيتيس ميم لونغور دوند ميم فريكونس. اذا خصك تعرف لي كارactéristiques. حنا لي كارactéristiques ديال لي زوند هما الفيتيس لونغور دوند اي الفريكونس. اذا ملي تيكون عندي لوند ديفراكتي ولا لوند انسيدونت وتتوقع الديفراكسيون تيكون عندهم ميم كارactéristiques. مزيان، قال لك ديفينير ان ميليو ديسباسيف اذا ملي تكون الفيتيس ديبون دو فريكونس. L'exploitation des documents expérimentaux pour reconnaître le phénomène de diffraction et mettre en évidence les caractéristiques de l'onde diffractée. يقدر يرسم لك شي شيما ولا شي حاجه ويقول لك واش هذه ديفراكسيون ولا ماشي ديفراكسيون. اذا اللوند دانسيدونس تتكون مثلا ريكتيليني تيكون دي دروات. ملي تدخل في واحد الفونت اكسيتيرا واحد لوفيرتور تتولي دومي سيركل يقدر يرسم لك دي شيما ويقول لك نتايا شنو فين هي لا فينومين دو ولا لو فينومين دو ديفراكسيون. ويقدر يعطيك دوكيمون انت تخرج منه يعني ليكسبلوطاسيون ديال الدوكيمون سيتادير يعطيك دوكيمون تقدر تخرج منه لا لونغور دوند. مثلا تعطيك 3 تخي ولا 3 كريت لا ديستونس بيناتهم مثلا 3 سنتيمتر وتقول لك شحال هي لامدا. تدير 3 ديال لي كريت سيتادير بيناتهم 2 لامدا تاخذ داك لا ديستونس وتقسم على لامدا وتقسم على 2 حيت كاينين 2 لامدا تعطيك لامدا شحال تساوي هي 1.5 سنتيمتر مثلا. هذا غير اكزومبل كيفاش تاكسبلواتي لي دوكيمون. reconnaître يعني تعرف الفينومين ديفراكسيون. قلنا لكم تقدر ترسم لكم دي شيما وتقول لك فين جايه الديفراكسيون الشيما الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه اكسيتيرا. ميز اون ايفيدونس دي كارactéristiques دو لوند ديفراكتي يعني يقدر يسولك على لا لونغور دوند ديال لوند ديفراكتي راه هي لا ميم لونغور دوند ديال لوند انسيدونت. لا ميم شوز بور لا فيتيس لا ميم شوز بور الفريكونس اكسيتيرا بحال هكا. مسائل مزيان. قال proposer le schéma d'un montage expérimental permettant de mettre en évidence le phénomène de diffraction dans le cas des ondes mécaniques sonores et ultrasonores. اذا هذه البروبوزيسيون ديال الشيما يقدر يرسم لك 3 شيما يقول لك شكون فيهم اللي غادي تعطينا ميز اون ايفيدونس ديال الفينومين ديفراكسيون بالنسبه لي زون سونور اي الترا سونور. هادشي داخل فاش في الترافو براتيك اللي درتو فاش في القسم. تري بيان. اذا لاحظتي بان لي زوند عطاك هنا البورسونتاج هي 60%. اذا لي زوند كاملين داخلين فاش 60%. مزيان. اذا لي كيسيون كاملين غادي تحطوا لك 20 كيسيون اتفقنا في الاول 60% ديالهم غادي تكون فاش في لي زوند 60% غتكون فاش في لي زوند. Très bien. عندك troisième cours هي propagation d'une onde lumineuse. Propagation d'une onde lumineuse. إذا شنو خاصك تعرف les ondes lumineuses, savoir que la lumière a un aspect ondulatoire en se basant sur le phénomène de diffraction. إذا تعرفوا حنا phénomène de diffraction c'est une caractéristique pour les ondes يعني أي حاجة وقعت لها الفينومين de diffraction c'est-à-dire راها عندها واحد l'aspect ondulatoire. وهادشي اللي وقع لها lumière ملي درنا l'expérience وقعت الفينومين de diffraction تنستنتجوا بأن la lumière a un aspect qui est ondulatoire.
connaître l'influence de la dimension de l'ouverture et de l'obstacle sur le phénomène de diffraction. إذا كيفاش تأثر الديمونسيون ديال ليفرتور علاش على الفينومين دو ديفراكسيون. إذا شنو تيتغير شنو كذا بحال اللي تقول لك الكونديسيون باش توقع الفينومين دو ديفراكسيون. إذا قلنا دائما الديمونسيون ديال لوفرتور خصو يكون انفيريور ولا ايغال ا لا لونغور دوند لامدا ديال لي زوند لومينوز. Exploiter le document ou une figure de diffraction dans le cas des ondes lumineuses. إذا نقدر نعطيك شي دوكيمون ولا شي حاجة يقول لك خرج منه la longueur d'onde ولا la distance, etc. Donc l'exploitation des documents. Connaître et exploiter la relation de lambda est égale à célérité sur la fréquence. إذا حنا تعرفوا célérité هي lambda fois الفريكونس، إذا lambda هي célérité sur الفريكونس. إذا خصك تعرف هذه الريلاسيون تعرف تستعملها pour calculer شي حاجة نبغى la longueur d'onde ولا الفريكونس. La longueur d'onde حنا تعرفوا تكون بالمتر، célérité بالمتر par seconde وفريكونس بالهرتز. Donc, définir une lumière monochromatique et une lumière polychromatique à des définitions radicales. Il faut définir la lumière monochromatique. Définir la définition de la lumière monochromatique avec trois définitions. Je connais les films. Et donc, qu'est-ce qu'on fait? Parce que هذا ماشي essentiel. تكون فاهم علاش حيت هذا يعطيك لي شوا وتختار الشوا اللي مناسب. إذا monochromatique تتميز بواحد الفريكونس bien déterminée. Polychromatique هي superposition ديال plusieurs fréquences. ماشي اللي كاين. Donc connaître les limites des longueurs d'onde dans le vide de spectre visible et les couleurs correspondantes. إذا شنو les limites ديال longueur d'onde ديال dans le vide. إذا حنا تعرفوا بأن les ondes la lumière blanche تكون فيها plusieurs lumières monochromatiques. Les extrémités, c'est la lumière rouge, c'est la lumière violet. La lumière rouge, la lumière violet, كل وحده خصك تكون عارف la longueur d'onde ديالها. إذا بالنسبة للروج تكون ما بين 800 و 600 شي حاجة نانومتر، وبالنسبة للفيولي تكون حوالي ديك 400 400 نانومتر 300 شي حاجة 400 نانومتر. تكون بالنسبه للفيولي. اذا خصك تكون عارف لي ليميت قلنا الروج والفيولي اي لا لونغور دون ديالهم حسوها ما بيناش شويه. تري بيان. بالنسبه هنايا قال لك savoir que la fréquence d'une radiation monochromatique ne change pas lorsqu'il passe d'un milieu transparent à un autre. اذا خصك تكون عارف هاد الانفورماسيون هادي او كاتبها لك هنايا. La fréquence monochromatique ne change pas lorsqu'il passe d'un milieu transparent à un autre. La lumière ملي تمشي من واحد الميليو لواحد الميليو واحد اخر transparent bien sûr, la fréquence ne change. C'est-à-dire que la fréquence ne dépend pas du milieu de propagation. Savoir que les milieux transparents sont plus ou moins dispersifs. Les milieux transparents sont dispersifs. Connaître et exploiter la relation dial n est égal à c sur v. N dial milieu, l'indice de réfraction le milieu est égal à célérité flux vide sur célérité flux le milieu. Maintenant, l'indice de réfraction flux vert est égal à célérité flux vide sur la vitesse flux vide, la vitesse flux vert. Et là, on a à l'eau, maintenant, l'indice de réfraction de l'eau est égal à célérité flux vide sur la célérité flot. Et là, on a fait la relation, ça fait ça. Mais il y a une relation de l'indice de réfraction, il y a la lambda flux vide sur lambda flux milieu. L'indice de réfraction pour le milieu est égal à lambda flux vide sur lambda de le milieu. Détermination de l'indice de réfraction d'un milieu transparent pour une fréquence donnée. Et dans ce qu'on a fait, l'indice de réfraction, voilà, l'indice de réfraction, on va proposer. Mais si on proposer le schéma d'un montage, etc., il y a un travaux pratiques qui est fait. Il a proposé le schéma d'un montage expérimental permettant de mettre en évidence le phénomène de diffraction dans le cas des ondes lumineuses. Le phénomène de diffraction, il y a un dispositif expérimental ou le montage expérimental. Il y a ce qu'on a fait, il y a trois schémas, il y a le schéma qui fait le phénomène de diffraction. Connaître et exploiter la relation de θ est égal à lambda sur A et connaître l'unité et la signification de θ et lambda. إذا خصك تعرف هذه الريلاسيون هذه θ est égal à lambda sur A. θ تكون بالراديان، لامدا بالمتر en متر، et A هي largeur ديال الفونت اللي غادي تدخل فيها لا لوميير ولا لي زوند لومينوز اللي غادي تدخل باش يوقع لها الديفراكسيون.
اذا خصك تعرف هذه الريلاسيون هذه ومن بعد تعرف لي زونيتي. اذا قلنا لي زونيتي بالنسبه للداتا تكون راديان لامدا اون متر اي ا اون متر لي دو هادو تيكون اون متر. signification de θ et lambda يعني السميه θ هي l'écart angulaire et lambda c'est la longueur d'onde de l'onde. مزيان. يقدر هنا يعطيك دي غراف ديال θ en fonction de 1 sur a θ en fonction de 1 sur a تتخرج لك واحد فونكسيون لينيير. لا فونكسيون لينيير عندها كوفيسيون ديكتور وداك الكوفيسيون ديكتور تيكون هي لا longueur d'onde lambda. يعني يقدر يعطيك دي غراف مثلا يقدر يعطيك ال en fonction de quoi 1 sur a. شنو تيمثل الكوفيسيون ديريكتور؟ الكوفيسيون ديريكتور هي 2 دي لامدا في الحاله ديال ال اون فونكسيون دو 1 سور. مزيان خصك تعرف تحسب لو كوفيسيون ديريكتور، خصك تعرف تحسب لو كوفيسيون ديريكتور. في لي غراف ديال هنايا لي غراف هنايا توقع مشكل فاش في التحويل 1 سور ا بعد المرات تعطوها بالمليمتر موان 1 خصك تحولها للمتر موان 1. اذا من مليمتر موان 1 لمتر موان 1 ماشي دي سابيسونس موان 3. كون كان عندك المليمتر المتر هي دي سابيسونس موان 3 اما المليمتر موان 1 المتر موان 1 هي دي سابيسونس 3 تيكون العكس تشونجي لو سين ديال البويسونس. اذا مليمتر موان 1 المتر موان 1 دي سابيسونس 3 اما المليمتر المتر هي دي سابيسونس موان 3. اذا توقع مشكل هنايا بالنسبه لي غراف توقع مشكل فاش في الكالكول ديال الكوفيسيون ديريكتور في التحويل بالضبط توقع المشكل في التحويل. Les exploiter et des mesures expérimentales pour vérifier la relation de θ est égale à lambda sur a. إذا exploiter des mesures expérimentales pour vérifier. إذا هنايا تهضر لك على لي غراف. هنا تهضر لك على اش؟ على لي غراف. θ يقدر يعطيك θ en fonction de 1 sur a ويقول لك حدد ديتامين لامدا تكون في الكوفيسيون ديريكتور ديال الغراف بريسون. صافي مزيان. ومن بعد إذا قلنا لي زوند إذا هنا فين تيساوي لي زوند إذا لي زوند هي 60% 60% من لي ريلاسيون من لي كيسيون اللي كاينين. إذا إلا ضربنا 20 فوا 0.6 غادي يجيك تقريبا 12 كيسيون 12 كيسيون غادي تحطوا لك في لي زوند 12 كيسيون في لي زوند. غتقول لي باقيين 8 كيسيون بيان سور غادي يكونوا فاش في الدومين الثاني. غتقول لي واش كاين دو دومين. إذا جينا نشوفوا هنايا غادي نلقاو بأن كاينين جوست دو دومين يعني الالكتريسيتي والميكانيك ما كاينينش في الكونكور ديال الميديسين 2020. ما غاديش يكون الالكتريسيتي اي لي الميكانيك حتى هو ما غاديش يعني غادي تيستيوك جوست فاش في لي زون اي في النوكليير. اذا هادو هما لي دو غيكون عندك 12 كيسيون في لي زون حيت قالوا 60% تتبقى 8 كيسيون غيكونوا فاش في النوكليير. اذا النوكليير غادي تكون فيها 40% يعني 8 ديال لي كيسيون غادي يكونوا فاش في النوكليير. في النوكليير كما تنعرفوا كاين دو كور راكم قريتوهم. كاين ديكرواسيونس راديواكتيف شو خصك تكون عارف فيه. Connaître la signification de symbole XA, Z et donner la composition de noyau correspondant. Composition de noyau correspondant qu'on a A خصك تحدد لو نومبر ديال لي نوترون اي لو نومبر ديال لي بروتون. لو نومبر ديال لي بروتون هو لو نومبر اللي تيكون عندك لتحت هنايا Z et le nombre ديال لي نوترون تدير A moins Z هكا تنحددوا الكومبوزيسيون. طبعا reconnaître les isotopes d'un élément chimique. les isotopes هما اللي تيكون عندهم ميم Z A différente et même Z. وشكون اللي خلى A تكون ديفيرونت هو لو نومبر ديال لي نوترون. لو نومبر ديال لي نوترون ديال دو éléments تيكون ديفيرون تعطيك دي زيزوتوب. اذا لي زيزوتوب تيكون عندهم ميم Z يعني لو نومبر دو شارج ولا لو نومبر لو نيميرو اتوميك تيكون عندهم ميم نيميرو اتوميك ميم Z ولكن A ديفيرون. reconnaître les domaines de stabilité et d'instabilité des noyaux sur le diagramme NZ. exploiter le diagramme NZ يعني تهضر لك على الدياغرام ديال سيغري فين كاين دي نويو ستابل فين كاين دي نويو انستابل. اذا خصك تراجع هذاك الدياغرام دو سيغري مزيان. وبالنسبه لاكسبلواتي لو دياغرام دو NZ بعض المرات تعطيك واحد دياغرام صغير تتحدد منه الاو زد ديال واحد ليليمون واحد النويو تيقول لك حدد لي او زد من هذا الدياغرام ديال NZ. اذا بيان سور غدير اسقاط على الان غتخرج لو نومبر ديال لي نوترون اسقاط على الزد غتخرج لو نومبر ديال لي بروتون ومن بعد دير لا سوم غتعطيك الا هو لو نومبر ديال لي نوكليو. قال لك ديفيني ان نويو راديواكتيف ديفينيسيون. اذا توجور كاينين لي ديفينيسيون هنايا مزيان. قال لك ديفينير ان نويو راديواكتيف كونيتر اي اكسبلواتي لي دو لوا دو كونسيرفاسيون كاين كونسيرفاسيون ديال لا شارج وكاين كونسيرفاسيون ديال لا ماس. سي جوست بور ديترميني لي انكونيو. مثلا عندك واحد اليورانيوم 238 sur 92 تعطيك واحد الاكس ا زد بلس الهيليوم مثلا هيليوم 42. اذا دير كونسيرفاسيون دو لا ماس كونسيرفاسيون ديال لا شارج بور ديترميني ا زد.
On a définir les radioactifs alpha, bêta plus, bêta moins et l'émission de gamma. Et dans alpha, c'est-à-dire l'émission de l'hélium 4,2. Bêta plus, c'est-à-dire l'émission les particules de positrons 0 plus 1. Ou le bêta moins, il y a l'émission des électrons 0 moins 1. L'émission de gamma, il y a l'émission des radiations électromagnétiques. Et donc, ça a les définitions de l'ado, écrire l'équation d'une réaction nucléaire et l'appliquant les deux lois de conservation. Et donc, ça a l'équation d'une réaction nucléaire. Ou tu respecter les lois de conservation, ou les lois de sauvegarde. Reconnaître le type de radioactivité à partir de l'équation du particule nucléaire. On a deux types, il y a alpha, bêta plus, bêta moins. Je vais dire, tu as l'équation de la réaction nucléaire ou tu as une particule qui est à l'émission. Il y a l'électron, c'est-à-dire bêta moins, il y a le positron, c'est-à-dire bêta plus, il y a l'hélium 4,2, c'est-à-dire alpha. Ou connaître et exploiter la loi de décroissance radioactive et exploiter sa courbe correspondante. La loi de décroissance radioactive, il y a n est égal à n0 exponentiellement lambda t, n est le nombre restant, n0 est le nombre initial, et donc ça fait que la relation, ou sa courbe, la courbe il y a n en fonction de t. N en fonction de t, c'est une fonction exponentielle décroissante. فاش تصلح هذه تصلح الا بغيت تخرج طو لا كونستون دو طون طو تدير لا طونجون à t égale à 0, l'intersection de le temps تعطيك طو هي la constante du temps, تقدر تخرج منها t1 demi, تمشي ل n0 1 demi. n0 bien sûr هي l'intersection de la courbe avec l'axe d'ordonnée, غتعطيك هذيك la valeur هي n0. n0 sur 2 غتعطيك t1 demi, تمشي تسقط على la courbe, تسقط على le temps, تعطيك t1 demi, etc. هذه l'exploitation ديال la courbe correspondante. Savoir que un becquerel représente une désintégration par seconde, définir la constante du temps et demi-vie, la définition de la constante du temps, taux et demi-vie, exploiter les relations entre taux, lambda et t1 demi. Nous savons bien que t1 demi est égal à n2 sur lambda, ou bien t1 demi est égal à taux fois n2. علاش حيت 1 sur lambda هي taux. Nous savons que la relation qui est إذا T1 demi هي طو في N de 2 ou bien N de 2 sur lambda. Lambda bien sûr غتكون هي N de 2 sur T1 demi. وعندنا lambda و طو العلاقة بيناتهم هي مقلوب. Lambda est égal à 1 sur طو, la طو تساوي 1 sur lambda. Utiliser l'équation aux dimensions pour déterminer les unités de lambda et طو. إذا lambda تكون بالسكند moins 1 و طو تكون ب 10 بالسكند, ولكن هنا قال لك l'utilisation de l'équation aux dimensions. C'est-à-dire à l'analyse dimensionnelle. Très bien. On va déterminer le radio-élément convenable pour dater un événement donné. On va dire que cherche قديمة بغينا نعرفوا l'âge ديالها etc. ديال la loi de décroissance radioactive, soit le nombre, soit la masse, soit la quantité de matière, soit l'activité d'un échantillon. A est égal à 0 exponentiellement lambda t, etc. إذا باش دير لا داتاسيون يعني تحدد لاج ديال شي مومياء ولا شي خشبه ولا شي كسبه بحال شي حاجه مزيان تري بيان. من بعد الكور اخر كور كاين في الفيزيك اللي غادي تيستا فيه هو النوايو ماس انرجي. مزيان ريلاسيون قال لك ديفينير اي كالكول لو ديفو دو ماس اي لينرجي دو ليزون. خاصك تحفظ لي ديفينيسيون ديال ديفو دو ماس اي لينرجي دو ليزون وتعرف تكالكوليهم. ديفو دو ماس هي دلتا ام. دلتا ام هي زد ام بي بلس ان بلس ان ام ان موان لا ماس ديال النوايو. ولينرجي دو ليزون تضرب هي ديفو دو ماس فوا سي كاري وتتخلي دلتا ام بالاو وتضرب في 931.5 باش تعطيك بالميغا الكترون فولت ديريكتومون. هذه هي ليزون دو لانرجي دو ليزون. ما تنساش ديفينيسيون اي كالكول لانرجي دو ليزون باغ نوكليون. لانرجي دو ليزون باغ نوكليون هي تكون ديجا عندك لانرجي دو ليزون تقسمها سور ا هو لو نومبر ديال نوكليون تعطيك لانرجي دو ليزون باغ نوكليون. اي ليكسبلواتي كيفاش ليكسبلواتي علاش نحسبوا حنا لانرجي دو ليزون باغ نوكليون. C'est juste pour déterminer la stabilité des noyaux. Je connais les plus stables. L'énergie de liaison par nucléon supérieur, les plus stables. Et maintenant, l'exploiter. L'utiliser les différentes unités de masse. On a les unités de masse, quel kilogramme, quel gramme, milligramme, quel U, etc. Et l'énergie, les unités de l'énergie, les différentes unités de l'énergie. On a quel joule, quel mégaélectron-volt, quel électron-volt. Bien sûr, tu as normalement
نورمالمون خصهم يتعطاو. هنا ما مبينينش واش يتعطاو ولا ما يتعطاوش، ولكن نورمالمون خصهم يتعطاو. اي لو ريلاسيون اونتر لي زونيتي شي اي لو ريلاسيون اونتر لي زونيتي يعني ضبطهم غير سير ضبطهم، كاين احتمال ما يتحطوش حيت هنا كاتبين اي لو ريلاسيون اونتر لي زونيتي، خصك تعرف كيفاش تحول مثلا الجول ميجا الكترون فولت، ولا الكيلوغرام الاو، ولا الاو الكيلوغرام اكسيتيرا. راه عندك في الكور تما قال لك اكسبلوتي لا كورب داستون pour identifier les noyaux les plus stables. اذا لا كورب داستون تيبين لك فين كاين لي نوايو ليجي، فين كاين لي نوايو لو، فين كاين لي نوايو ستابل. خصك تعرف هاد المسائل هادو كاينين كيفاش في كورب داستون. اذا في لا زون اللي كاينه في الوسط تكونوا لي نوايو اللي هما ستابل. اذا كل ما هبطتي في لا كورب ديال لاستون كل ما كان نوايو بلو ستابل. في الديبار الدومين الاول ملي تكون ا انفيرور ا 20 تقريبا اكسيتيرا تكون عندك لي نوايو ليجي، يعني توقع لهم شنو؟ توقع لهم الفيزيون. ولي نوايو اللي تيكونوا لوغ تيكون ا ديالهم كبر من 200 توقع لهم الفيسيون، تيتقسموا على جوج باش تعطيك لي نوايو اللي هما بلو ستابل. connaître la relation d'équivalence masse énergie et calculer l'énergie de masse. هنايا خصك تعرف la relation ديال اينشتاين. la relation d'Einstein est égale تعطينا E est égale à mc carré وتعرف تستعملها pour le calcul. Normalement تستعملها غير pour déterminer l'énergie produite ou l'énergie libérée. Faire le bilan énergétique delta E d'une réaction nucléaire en utilisant les énergies de masse, les énergies de liaison et des diagrammes d'énergie. Le diagramme d'énergie, on a déjà vu une vidéo qui va pour déterminer l'énergie produite ou l'énergie de liaison de noyau, etc. بالنسبة لدلتا E, il y a deux méthodes pour déterminer delta E, soit les masses, soit l'énergie de liaison. L'énergie de masse ou l'énergie de liaison. Il attaque l'énergie de liaison, c'est l'énergie de liaison des réactifs moins l'énergie de liaison des produits. Il attaque les masses, c'est les masses des produits moins les masses des réactifs. وتخليهم بالU باش تدوك في 931.5 باش تخرج الميجا الكترون فولت ديريكتومون. اذا هادوما لي دو ميثود بور ديترميني دلتا او. من بعد الا درتي لا فالور ابسولي تتولي سميتها لينرجي ليبيري، حيت لينرجي ليبيري هي تتكون بوزيتيف، سيتادير خصك دير لها لا فالور ابسولي. غالبا تتخرج دلتا او نيجاتيف، تدير لها لا فالور ابسولي تتولي سميتها شنو؟ لينرجي ليبيري. مزيان. ومن بعد قال لك ريكونيتر كيلك ابليكاسيون دو لا راديو اكتيفيتي فاش تنستعملوا هادشي كامل. مثلا حنا تندوزو الكونكور ديال الميديسين، ستادير تنستعملو كذلك فاش في الميديسين بور ديتاميني مثلا تصاب شي واحد سال له الدم، بغينا نعرفوا شحال ديال الدم نقصلو باش نعوضوه. شنو تنستعملو هاد الراديو اكتيفيتي هنايا ديال واحد الصوديوم ان ا الصوديوم ان ا. كاين واحد ليزوتوب اللي هو راديو اكتيف تنستعملوه بور ديتاميني الدم اللي نقص وكذا بحال هكا. هذا غير اكزومبل، كاين بليزيور ابليكاسيون ديال راديو اكتيفيتي. ومن بعد قال لك كونيتر كيلك دونجي de la radioactivité. إذا شنو هما لي دونجي كاينين؟ مثلا تعطينا دي نوايو بوليون، دي نوايو راديواكتيف بوليون. هذا غير مثال ديال لي دونجي اكسيتيرا. انت سير تقلب على شي ثلاثه ولا هكذا، لي زابليكاسيون تا هما تقلب على شي ثلاثه اكسيتيرا باش تعرف المسائل. اذا هادشي اللي فيه كاين. اذا 40% pour la physique nucléaire, c'est-à-dire 8 questions, ou 60% pour les ans, c'est-à-dire 12 questions. اذا هاد المسائل خصهم يتضبطوا مزيان. احنا شرحنا المسائل مزيان. كاينه اخر باراغراف هنايا النيفو ولا النيفو دو ميتريز فيز بار لي بو دو كونكور. اذا بالنسبه ليوتيليزاسيون دي ريسورس، بالنسبه هنا قال لك بعدا لي برو فيز دو نيفو ا بي تي. قال لك ليوتيليزاسيون دي ريسورس اي ريزولمون سيانتيفيك. هذه اللي هضرنا عليها في الاول. ليوتيليزاسيون دي ريسورس يعني هاد السؤال دي كيسيون ديريكت، والريزولمون سيانتيفيك سيتادير لي كيسيون انديريكت اللي غادي تخدم فيها النهار en utilisant les questions de choix multiples يعني QCM. عطاك الكيسيان. بالنسبه للبورسونتاج، بالنسبه لليوتيليزاسيون دو ريسورس يعني داكشي اللي عندها علاقه باش بالكون، هادشي اللي شرحنا في الاول. اذا غيكون فيها 70%، والريزولمون سيانتيفيك هي 30%. وهذه هي اللي غادي دير لا ديفيرونس بينك وبين صاحبك، هي اللي غادي تحدد شكون اللي غادي يدخل للميديسين ان شاء الله العام الجاي. هما لي ريزولمون سيانتيفيك. اما الكيسيون دو كور راه كلشي عارف الكيسيون دو كور. اذا غتبقى الريزولمون سيانتيفيك هي اللي غادي دير لا ديفيرونس بينك وبين صاحبك ان شاء الله. اذا تتمنى التوفيق للجميع، نتمنى بان هذا الفيديو يكون فاتكم. مازال كاين البارتي الثانيه غادي نهضروا فيها على الشيمي ان شاء الله. تبارك الله.